ها واحد السلام عليكم، كي راكم دايرين صحاب يوتيوب؟ بصحة جيده، باحوال جيده، راكم مزيانين، راكم بخير، راكم هانيين؟ ايوا الحمد لله، نتمنى تكونوا غير بخير وعلى خير. ف شنو اول حاجة قررت اني نشاركها معكم؟ جميع الخطوات اللي درتها شي 7 شهور ولا اختكم 6 شهور ولا 5 شهور ولا ما عرفت شحال، ما الوقت من كثر ما كيجري ما بقيت كنحسب، وانا في رحله البحث على المنزل، رحله البحث على المنزل، رحله البحث على المنزل، منزل احلام سحر بشار، منزل العائله، منزل الاستقرار، منزل بداية الحياة الجديدة، فيلا سحر بشار اللي نقتنع بها. فدوزت مراحل صعيبة بزاف ودوزت أيام صعيبة بزاف ودوزت stress ودوزت بزاف ديال الأمور، mais غادي نشارك معاكم وقررت اني نشارك معاكم هادشي كامل اللي عشتو، حيت كنت كنصور غير ما كنتش كنحط لكم، وغادي نصور لكم فين وصلت واللي راه جاي. فان شاء الله غادي نصور معكم كلشي. alors بلا ما نزيد نطول عليكم في الهضره، اليوم غادي ندير لكم او غادي نديكم معايا للدار باش تشوفوها وتشوفوها كي دايره. صراحة غزاله، mini villa رائع جدا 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 جدا. نخليكم تشوفوا كيفاش الاجواء وكيفاش داكشي داز وفي البلاصه. المهم نوريكم كلشي التفاصيل، نديروا جولة كما نقولوا، جولة في المنزل، وان شاء الله نكمل معاكم. يلا هو بينا نمشي، وراكم عارفين عزيز عليا نصور لكم الطريق. من بعد ما وصلت، المهم هذه هي الجهه، شوفوا تبارك الله الديور، منازل غزالين هنا، كلشي كان هنا les villas، داكشي واعر واعر بزاف، البني جديد هنا، جديد مليار في المية. يعني اي واحد كياخذ هنا الساروت الا وهنا راه انت اول وحده غتسكنيها، حيت كانوا هادو غير ارض وعاد طلعوا في البناء. فتبارك الله ما شاء الله غزاله غزاله، كاين هنا راحة البال، كاين السكات، كاين ما كاينش كاع اللي كيدورونجيك في هذه الجهه، فتبارك الله غزاله. alors ما بغيتش نكثر عليكم في الهضره، غادي نخليكم تشوفوا، في نفس الوقت الا كانت شي حاجة غادي نقولها لكم. المهم هنايا دخلت، كتلقاو هاد الدخلة هادي بحال جرده كتحطوا فيها يعني داكشي. المهم هي جرده، ماشي بحال جرده ولكن هي جرده. الدخلة ديال الدار بهاد الطريقة اللي هي كيكون الكراج، كيف ما كتشوفوا الكراج مفتوح على حساب السياره، ولكن الانسان الا قدر انه يسدو من الاحسن، تسد من احسن باش يستغلوا بنادم في بزاف د الحوايج. صافي المهم كتدخلوا بحال هكا، بسم الله ما شاء الله، الدار زوينه، الباب ديالها زوين، finition، البني داكشي تبارك الله عليهم غزال. المهم فاش كتدخلوا كتلقاو هنايا واحد البيت، شوفوا البيت تبارك الله، هذا تقدروا ديروه صالون، يعني صالون كيجي الصراحة زوين فن فن. هنايا صالون مفيني، هادو عندهم ديال الضو، هاد السراجم والريدويات، شوفوا تبارك الله القبس وداك الشيء moderne بزاف وتيشعل الضو، يعني هنايا غير ما كانش داخل الضو، راه قال لي ولو كان داخل الضو يعني وكانوا مدايرين اللامبات وداك الشيء، لو كان شعل ليا الضو كراني شفت كلشي، mais كانوا هنا مازال ما مدخلين لا ضو لا والو. المهم بالنسبة للحيط دايرينو بالياقوته، شوفوا تبارك الله الحيط داك الشيء مفيني غزال. راه قلت لكم هادو الديور جداد. كاين هنايا بيت دايرينها بالوردي، كيتفايلوا عليا انني نجيب شي بنيته. المهم دايرين هنايا بهذا الوردي هذا، ف كيقولوا زعما على المهم على حساب الاطفال وداك الشيء. من بعد الانسان يعني هو الا بغى يبدل لها اللون يبدل لها اللون. عاد هذه الفكرة انا ما كنصحش بها انهم يديروا الالوان، يعني خلي داك الشيء بيض وصافي، ومول الدار هو يدير داك الشيء اللي بغى. هنا كاين هذا ال hall هذا كبير غزال، يجي فيه شي fauteuil، يجي فيه شي جليسه هنا، الفن فن فن الصراحة تجي واعرة حيت vraiment كبير بزاف. ال séjour يمكن هذا هو ال séjour ياك. المهم كاين الكوزينة، غادي ندير لكم جولة في المطبخ، بغيت نخليها لراسها. هنايا كاين عاوتاني بيت اخرى، ها هي بيت اخرى، هذه بيت النعاس حتى هي صراحة زوينة، دايرينها simple. اهم حاجة ان داكشي خادمينو simple وزوين يعني classe. ودايرين هنايا هاد البلاكار، شوفوا تبارك الله كي غزال ما شاء الله، عرفتوا فيه الرفوفه، فيه يعني. زوين بزاف، عجبني حمقني النوعية ديال الخشب ديالو، تبارك الله عليهم وخلاص. يعني انا كيعجبوني هاد الديور اللي بحال هكا، فما شاء الله عليهم. الزليج، الحيط، يعني ما بقاوش كيديروا الزليج في الحيط، هذه بعدا شي حاجة اللي هي زوينة دابا، وما بقاتش يعني دابا ما بقاش داكشي الناس اللي كيديروا الزليج في الحيط، ولا الزليج غير في الارض صافي. هانتوما الدار كاملة فيها نفس الزليج، يعني جاية تبارك الله غزاله. دايرين هنايا مرايه، دايرين هاد لافابو صراحة غزال عجبني. كاين هنايا ال douche، toilette، ما شاء الله الدار غزاله ما شاء الله. شوفوا الزليج، شوفوا ال finition، زعما تبارك الله على هاد المعلميه اللي كيعطيونا هاد الشيء، راه تبارك الله عليهم وخلاص. المهم هنايا صافي بقيت كنشوف مزيان، خليكم تشوفوها نتوما معايا مزيان. وهنايا غادي نطلع الفوق، دايرين بيت الفوقه، بيت معزولة صراحة هي زوينة. يعني في هاد ال mini villa كاينين 3 ديال البيوت والصالون وال séjour قداش كبير، راكم شفتوا السطح تبارك الله ما شاء الله. راني طالعه معكم، راه تبارك الله تواسع، وعاد الانسان الا بغى يزيد يبني وعاد يعني راه كاين اختيارات كثيرة جدا. اهم حاجة انها كبيرة، يعني ماشي مغمومه. ما كيعجبونيش انا الديور اللي مغمومين، وكتعجبني الدار تكون فروجيه كبيرة. هنايا كنت باغية ندخل باش نوريكم البيت، mais الساروت ما كاينش، خاصني نحلو بالساروت باش نوريكم. الساروت ما كاينش. هنا كاين دوش واحد اخر، voilà هانتوما شوفوا كاين جوج دوشات، الدوش ديال تحت والدوش ديال هاد البيت الفوقانيه. بنادم يدير هنا بيتو ديال النعاس معزولة على التحت، صراحة فنه. وها هو الدوش ديالها، لابابو ديالها، كلشي المسائل ديالها، صراحة الله يعطيهم الصحة وصافي. alors شوفوا هنا السراجم ديال السطح وداك الشيء تبارك الله غزال. هنا القبص عاوتاني، ما شاء الله. انا بعد عجبني هذا الشيء كامل. هذا الحديد هذا ديال الدروج حتى هو، شوفوا تبارك الله الالومنيوم وقيله هذا. المهم الحديد زوين عجبني بزاف تبارك الله عليهم وخلاص. alors هنايا غادي نديكم للسطح، voilà شوفوا السطح كي مشمش، شوفوا السطح كي مهوي، شوفوا السطح تبارك الله كي كبير، يجي فيه هنايا شي فرح كبير تبارك الله ما شاء الله. غزال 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 داك السطح، وحتى هو تبارك الله نقي، ودايرين بلاصة فين مثلا هكا العيد الكبير فين تذبحي الحولي ديالك. هنايا السراجم شوفوا كي مخدومين، السطح مفيني. انا هادشي اللي بعدا اللي عجبني ان السطح مفيني. وهاد الديور تبارك الله راه كلهم ديالهم وكلهم بناوهم وكلهم تبارك الله راه الناس سكنوا فيهم، حيت راه صراحة هاد الديور زوينين. غير وشنو هي فيهم بعض الامور اللي بحال مثلا كالبعد على الحوانات على، ولكن راه الديور ما ننكرش انهم زويونين بزاف هاد الديور هادو. وتبارك الله ما شاء الله هادشي غزال. وكنتمنى ان الجولة اللي درت لكم في هاد ال mini villa تكون عجبتكم، وقولوا لي شنو الراي ديالكم فيها. alors خوتي خواتاتي، من بعد ما شفتوا هذه هي الفيلا، كتبوا لي كاملين في ال commentaire كي جاتكم. صراحة غزاله وزوينه، انا بعدا حمقاتني. ايوا واش غادي نقول لكم، الله يستر الامور وصافي، هادشي اللي كاين صافي. دابا المهم نخليكم غدا ان شاء الله غادي ندير لكم جولة في المطبخ. بغيت نركز لكم على المطبخ، تشوفوا المطبخ وتشوفوه كيفاش داير. صراحة المطبخ زوين، حيت علاش راني كندير مقارنات بزاف بين المطبخ ديالي الحالي الاحمر وما بين المطابخ ديال الديور كاملين. الدار اللي دخلت لها اول حاجة كنمشي لها هي ديك الكوزينة، sinon بقيت كنفكر كنقول صافي حتى لما لقيت شي كوزينه مسقده في شي دار انا غادي نديرها، انا غادي ندير cuisine équipée، يعني نخلي واحد 3 المليون اخرى باش ندير بها cuisine équipée تكون مجهزة، حيت دابا راه ما نقدرش. عرفتوا شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، فاش كتعيشي في واحد المستوى كتبغي تطلعي ما كتبغيش تهبطي. باش نجيكم من التالي، ما يمكنش انايا عشت في واحد المستوى مزيان والحمد لله وغادي نهبط مثلا ولا غادي نبدا من ال zéro ولا داك الشيء، راه ما كاينش هادي. الحمد لله كنخدم وكنتقاتل على راسي باش نزيد. ها انا عايشه في دار donc غادي نعيش في فيلا. وهذه هي ال logique. normalement الانسان اللي خدام على راسو يتقاتل على راسو راه كيطمح على انه يطور. فهاد. ولا طمحنا لشي حاجة ودعينا الله وخدمنا بنيتنا و bien sûr بعرق كتافك وحلاليه، تجيبيها فم السبع من الاخر. فالحمد لله والشكر لله. غادي نشارك معكم احداث طويله، راه ما وقفتش هنا، راه كاين احداث، غير خليها على الله وصافي. كاين احداث اخرين غادي نشاركها معكم ان شاء الله. مازال يعني هذه غير البدايه، انا قررت اني نشارك معكم البدايه، يعني من عاد قررت انني ندور ونقلب ونشوف شنو غادي ندير وداك الشيء. شاركت معكم كلشي، ما خبيت عليكم حتى شي حاجه. وكنت كنصور هادشي، لو كان ما كنتش باغي نشاركو معكم ما غاديش نصورو اصلا. يعني كنت كنصور هادشي وكنحط، كنصورو كنحط، كنصورو كنحط. قلت حتى نلقى الوقت المناسب او حتى نلقى البلاصة المناسبه، او المهم بزاف ديال الامور. كل مرة شنو كنت كنقول؟ كنت كنقول نشارك الحدث بحدث وما بغيتش. قال لك وقضوا حوائجكم بالكتمان، فاش كتقضيها وتكملي عاد داك الساعة من تعلني عليها مرحبا. Alors صافي، هادشي اللي كاين دابا. بلا ما نطول عليكم اخوتي خواتاتي، نخليكم غدا في نفس الوقت ان شاء الله نحط لكم يوميا. نحاول هاد الايامات نحط لكم يوميات ديما، حيت راني مصوره بزاف اليوميات، بغيت نحطها لكم نشاركها معكم في اليوتيوب وفي التيك توك وفي الانستغرام وفي الفيسبوك. فاش غادي نقول لكم؟ Alors البنات والدراري وكلشي اللي كيتابعني، غدا ان شاء الله نحط لكم الجولة في المطبخ باش تشوفوا مزيان المطبخ. صراحة واعر، زوين بزاف، noir et blanc، معليش ماشي مشكل، واخا انا تولفت الاحمر وال beige وال gris. وراكم شفتوا ضربت تماره على كوزينتي وخسرت عليها فلوس، نقولها لكم. كنت كنقول لكم كل ما كنشري شي حاجة كنت نقول لكم راه هادو للدار الجديدة يعني، ولكن شي حوايج شريتهم هنا، بحال مثلا البنتوره، يعني راكم شفتوا جبت خالي صبغ لي، راكو شفتوا جبت داك ال papier peint ولصقو، يعني الكوزينة تبدلات. Donc بزاف اللي قالوا لي صح درتيها التماره كاملة في التالي خليتيها، واش غادي تخليها وتمشي؟ واش صافي قررتي ما غنبقاش فيها؟ شكون اللي قالها لكم اخوتي؟ واش بنادم باغي يزيد القدام ولا يبقى بلاصتو كيدور؟ ولا بقيت بلاصتي كندور، علاش راني خدامه؟ انا صايبتها حيت الدار تبقى ديما دار زوينه، دار الزاوية كما سماها جدي الله يرحمه، دار الزاويه، دار العائله، الحفلات راكو شفتو شعبانه، سيد الميلود، هذه دار غتبقى ديما top top. يعني صايبها ونقدها، بالعكس ما كرهتش نزيد نردها من بعد تحفه، راه مازال نردها تحفة فنيه، مازال ندير الصالونات الزينين فيها، مازال ندير شي حوايج زوينين، يعني نخليها تحفة فنية ان شاء الله. هاد المنزل والمنزل ديالي الجديد حتى هو نقادو نعدلو على خاطري، لا زربه على صلاح. في الاول كنت غادي نزرب راسي وغادي ندير هادي وهادي وهادي وهادي، وراسي كان غادي يدير بق طق طق، غادي نطردق. Mais دابا قلت اش داني لهاد الشيء؟ غير بشويه، حاجة بحاجة اختي صراحه، الله يرضي عليك، غير بشوية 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 عليك. وفي نفس الوقت شاركي هاد الشيء مع المتابعين ديالك حتى هما يستافدوا، تستافدوا مثلا من النجار، تستافدوا من الصباغ، تستافدوا من اللي غادي يصايب لي الصالونات، تستافدوا من اللي غادي يدير لي installation شي حاجه، تستافدوا من كلشي، الاواني اللي غنشري، المحلات اللي غناخذ عليهم. يعني نشارك معكم الحدث وحنا غاديين مع تيسر الله، الله يسخر ويكمل بالخير. يلا اخوتي، هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد اليوميه، وقولوا لي شنو الراي ديالكم في التعليقات، ونخليكم دابا بلا ما نزيد نهضر اكثر حتى اليوميات الاخرين ونهضر ان شاء الله. كنبغي نقول نوصل لكم كلشي، داكشي علاش كنهضر بزاف. يلا اخوتي خواتاتي، نخليكم حتى الغدا ان شاء الله، وغادي نشارك معكم ولا ندير معكم جولة في المطبخ. Bye bye.